كتجي تعتابو كدير dédicace. شوفوا خوتي المغاربه، شوفوا انتم تحكموا باش تنقول لها اياك والمستنقع. حبيب خالتي ناديه اليعقوبي، حبيبه ديالي، كتوصك غزاله، انا كنوصك حبيبه ديالي. اختي ناديه، راه عندك احسن ضحكه في العالم، راه فيها واحد البراءه. والله العظيم عرفتي شحال عزيزه عليا، انا عزيزه عليا والله، حبه صادقة والله، سبحان الله العظيم، نعم والله، محبة لله، عزيزه بزاف خالتي ناديه، الله يحفظك والله يخليك ديما منورة وديما زوينه، انت سبب. خالتي ناديه اليعقوبي، عبد اللطيف شكرا. واش غتقول لها في الاخر؟ سمو شنو تقول لها في الاخر؟ نجاة التابو، اش تقول للجعبوقي؟ اش غتقول للحزاقه؟ انتبهوا معايا. كتوصك غزاله، انا كنوصك حبيبه ديالي. اختي ناديه، راه عندك احسن ضحكه في العالم، راه فيها واحد البراءه. هي ضحكتي. خالتي ناديه اليعقوبي، حبيبه ديالي، كتوصك غزاله، انا كنوصك حبيبه ديالي. اختي ناديه، راه عندك احسن ضحكه في العالم، راه فيها واحد البراءه. والله العظيم عرفتي شحال عزيزه عليا، انا عزيزه عليا والله، محبة صادقة والله، سبحان الله العظيم، نعم والله، محبة لله، عزيزه بزاف خالتي ناديه، الله يحفظك والله يخليك ديما منورة وديما زوينه، انت سبب، انت سبب، ديما يعجبو الحال يعجبو اللي ما عجبوش الحال يتفرقع. يعجبو الحال يعجبو، اللي ما عجبوش الحال يتفرقع. اختي نجاة التابو، سمعتي كنقول لك اختي، عارفه شكون هي هذه انت اللي كديري لها dédicace وكتقول لها الابتسامة البريئه؟ عارفها ولا ما عارفاش؟ حيت انا كنشك بانك عارفاها. درت معاك زويون، شكون اللي مقيدك في هذه المصيبة هذه؟ ما عرفتيش شكون؟ بنتك. نقول لك شكون هي ناديه اليعقوبي، تسمعي، جيت تسمعي اش كتقول لي ناديه اليعقوبي. سمعي نجاة عتابو اللي كيفتخروا بك المغاربة، نجاة عتابو، وانا من الناس اللي مفتخرين بك وغنبقى نفتخر بك الى يوم الدين. سمعي لاله نجاة عتابو اش كتقول هذه المراة هذه اللي صفتوا ليها ال dédicace. سمعي بعدا اش كتقول على الرجال، وهنا اللي يخليني شنو نقول؟ نقول بنتك وانت كنتو عارفين السيد مجوج. يعني الا كانت هذه هي النموذج عندكم، سمعوا اش كتقول على الرجال. انا اكره المظالم واكره الفقراء واكره الفقراء، الفقراء فكريا والفقراء ماديا، ما عنديش معاهم اخويا. سالي يا ويلي، فالسوق وانا حرة فيه اهديه بمنهوري. اش كتسالي؟ علاش غادي تحاسبني وحقيقة نادية يعقوبي؟ ومن بعد عندما لقيتيها. المهم لا احب الفقراء ولا احب الفقراء. صاحب مع بنادم، كنتزوج ببنادم، كندي ليه رزقو وكيبان عليا. المهم حميدين الشكيرين، اش غادي تقول؟ نجاة عتابو هذه هي اللي.